Hello guys، انا Miss مها، prof l'anglais. كيما قاعدين تشوفوا، ان شاء الله باش نقرا مع بعضنا شهرين كهو كالعاده ونتقابلوا العام الجاي. Donc بالنسبة للادوات، كراسة 24 تكفينا normalement شهرين تك تك. Bonjour tout le monde. Alors, je me présente. Madame Ahlem Bouraoui, votre prof de français. ايه، اول حاجة انت وخر، انت demoiselle قدم لي، انتم الزوز. اعطيني 10 كراسات مخلط و10 غلافات مخلطين، إيه. كل couleur وحده، ما تعاودوليش مرتين يعيشك. السؤال اللي يطرح نفسه: هل تقود الفلسفة إلى الإلحاد؟ إجابة تعرفوها آخر العام إن شاء الله. باهي، زيدني معهم classeur، اي قيد، اي وزوز وحدين 5 sur 5، اكل كبار كروات صغار، اي عايشك. مرحبا بكم الناس الكل، معاكم استاذ الفن التشكيل، كما تحبوا تسميوه انتوما الرسم. حد ما يحب يقرا étude الاولاد؟ تي كارثة ولا؟ السلام عليكم الناس الكل، استاذ الموسيقى. عندنا حصة في الجمعة ونهار الزبد تلقاوني بالزابر.